السلام عليكم يا شباب، معاكم فيديو جديد. الفيديو التاني بس من محيط في المحيط. أول جزء ليها هنشوف هنعمل ايه فيها. يلا نبدأ. تك ندوس هنا. استنى بقى، أنا بشوف القصة. ماشي، الطيارة وقعت في البحر في جزيرة. جزر عبارة عن الروس تقريبا. ده فاحنا انا مش عارفة سلسلة. مشكلة هي بصعب، بس مش عارفة الليل بتاعتي. بنات تتشر يا بنت، ومش هاخد عيالك وهعذبه. ثانية بقى قبل ما يبدأ. أجمل يا جماعة في الصوت. تمام ماشي، ما بيقول لي اعمل كده. انا شايفها. ماشي اوكي. ماشي اوكي. ده اي حاجة هو قاعد يعمل كده. انا هجيب سمكة ولا قدامي سمكة دلوقتي. مش هنا بقى سمكة عندنا سمكة إذا قبلتو كنت بعمل فوق بقى الكاميرا دي هنا اسمها جماعة هنا نحصل تمام. حطوا راد سايبين دوت، سايبينه تشوف ثانية بس وارجع لكم. رجعت معاكم يا جماعة. بسم الله. نقول له بسم دي خالص. ده الجزء ده نفس التحسين بسبب الحاف تمام. أو سلمة كده.
صندوق. أنا عندي بتاعتين تلفوني كده. تقريبا كنت غلط. هو هتنقل من جزيرة لجزيرة. كده هبدأ بقى أعرف حاجة. السلام عليكم. لسه حاجة جديدة. كده سبحان الله كده. ورق كمان بقى ماشي حسنت. بسم الله. بسم الله. احنا هنعمل ايه؟ بص انا كل حلقة اقعد ايه واحد كل حلقة لا كل انزل المدرسة الجديدة درجات حلوة ويقول لي انا جبت واحد صفر أكسر فاهمين؟ أكسر إلا عشان جاتها
صلوا على النبي. شوفوا فيديو تاني بكرة. أنا عامله بالليل وأنزل الصبح الساعة 7. في بقى صعوبات أنا لسه الساعة المكان بتاعي لسه برضه كنا مشوفش بنتصور والله هنموت ضحك على فكرة. سلام بقى يا جدعان عشان انا يا خلاص. فصلوا على النبي عليه السلام. اشوفكم بكره باذن الله الساعه اللي حسب. سلام.